الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحاج خالد مطر من حجاج دولة قطر. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله رب العالمين الذي اصطفانا واختارنا من بين خلقه وعباده أن نؤدي فريضة الحج لهذا العام. الحمد لله رب العالمين. اللهم تقبل واقبل يا رب العالمين، وردنا إلى أهلنا سالمين غانمين. في الحقيقة بداية أشكر وزارة الأوقاف القطرية على ما قدمته لنا من تسهيلات. الحمد لله رب العالمين، أشكرهم شكر جزيل. أشكر الأخ محمد الحمادي وحملة الحمادي للحج والعمرة. وجود الرجل معنا طوال الوقت في الحملة هو وأبنائه وفر لنا داعم كبير جدا، داعم نفسي وداعم معنوي جدا كبير. كل الأمور بفضل الله تعالى سهلوها، يسروا على الحجاج تيسير كبير جدا. في الحقيقة عايز أشكر كمان الإداريين في حملة الحمادي، الأستاذ رجب، الأستاذ محمد بندق، الأخ سيد، تواجدهم معنا طوال الوقت وعلى استعداد تام في الحقيقة لتوفير كل سبل الراحة للحجاج. الحمد لله رب العالمين. ليس لدينا مجاملة في هذا الوقت، نحن على جبل عرفات، نحن في يوم ليس هناك مجاملة في الحقيقة، ولكن أدوا ما كلفوا به من أمانة. من لم يشكر الله، من لم يشكر الناس لم يشكر الله. جزا الله الحمادي خيرا وجزا الجميع خيرا، وشكر للجميع.